طبعا ما شاء الله يعني كلها حريفة ويجي. نقول قل الحقيقة دائما ولن يكون عليك أن تتذكر شيئا، مارك توين. إذا كنت كذوبا كن ذكورا، يعني اتذكر الكذبة اللي كذبتها. كنا نكذب مرات، الكذب يكون إنقاذ موقف، ممكن كذبة حتى تمنع مشكلة، هنا نسميها يعني كذبة بيضة. بس الكذب مكروه هو بطبيعة الحال، واللي يكذب يكون بسبب موقف ضعيف، فيحاول يكذب يغطي على موقفه. نوعية هذا الكذب يعني مردودها هو أكيد سلبي على الشخص نفسه، لأن كنا نعرف حبل الكذب قصير. الكذب على الآخرين ينقل كلام غير حقيقي عن شخص آخر لغرض تشويه صورة، هذا النوع من الكذب يسمى نفاق. عموما اليوم هو نصيحتنا للكذابين، إذا تريد تكذب لازم تكون عندك ذاكرة حديدية، لأن راح تنكشف بأسرع وقت.